الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. دعونا يا أخوة نعود إلى القرآن، نعود إلى كلام العزيز سبحانه وتعالى، نعود إلى هذا الكتاب المقدس المؤثر في القلوب. دعونا نعود لعل الله أن ينفعنا وإياكم بآية كما نفع الله بها مالك بن دينار الذي كان لا يشبع من شرب الخمر، فقرأت ابنته عنده قول الله سبحانه وتعالى: ألم يأن الذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق قال بل آن والله بل آن ثم تاب توبة نصوحا وأصبح من العباد الزهاد. هذه الآية أثرت أيضا كذلك في رجل كان يقطع الطريق ويسرق الحجيج وهو الفضيل بن عياض، فوجد رجلا قائما عند ناقته في تالي الليل ويقرأ: ألم يأن الذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق فقال والله لا أعود والله لا أعود وتاب توبة نصوحا وأصبح من العباد الزهاد، صاحب المواعظ الرنانة الفضيل بن عياض. أقول يا إخوة دعونا نرجع إلى القرآن ونتدبر القرآن، دعونا نفرح بهذا القرآن. قال الله سبحانه وتعالى: فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أسأل الله أن ينفعنا وإياكم بالقرآن وأن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن، والله أعلم. صلى الله على سيدنا محمد.